واش باغي بشرتك تولي نقية ووجهك يبان صحي وجذاب؟ كاينين عادات بسيطة كديرها كل نهار بلا ما تحس، ولكن هي السبب في الحبوب والمشاكل. في هذا الفيديو غادي نعطيك خطوات سهلة تغير بهم بشرتك من اليوم. الخطوة الاولى، ما تفقعش الحبوب ديالك. استعمل بلايص خاصين ولا علاج موضعي بحال peroxyde ولا حمض الساليسيك. ثاني خطوه، نقي شاشة التليفون ديالك بانتظام، حيت كتلمس وجهك وكتجمع الوسخ، الزيت والبكتيريا. ثالث خطوه، بدل كيس الوساده كل 3 ايام، حيت الزيت والعرق كتجمعوا بسرعه، وكيس نقي كيعني بشره نقيه. رابع خطوه، بدا الرياضة ولا التمارين في الدار. الرياضة كترفع التستوستيرون وكتعاون الجسم ديالك وكتحسن الوقفة ديالك. خامس خطوه، مشي ما بين 5000 حتى 10000 خطوة في النهار. هادشي كيساعد ينقص الدهون ويحسن الدورة الدمويه، وهادشي كامل كيبان في وجهك. وفي الاخر، الجمال ماشي غير حظ، هو عادات كتديرها كل نهار. الا طبقتي هاد الخطوات وبقيتي مستمر، غادي تشوف الفرق بعينك. ما تنساش دير like وشارك الفيديو مع صحابك حتى هما يستافدوا. كان معكم اسامة امبروف، الله.